والله غير لازم نقولها، المغرب فاجأني بزاف. كنت نسمع بزاف على المدن المغربية كما مراكش، فاس، طنجة، بصح كي رحت وشفت بعيني حسيت روحي في بلاد من ألف ليلة وليلة. الزليج المغربي ياخو تحفة فنية، النقش، الألوان، التفاصيل، تقولش راه صاير بيد ساحر ماشي صانع. وماشي غير الزليج، حتى الهندسة ديال القصور والمساجد تحس التاريخ راه يحكي قدامك. وما نقولكش على الناس، والله الاستقبال، الكرم، الضحكة اللي ما تفارقهمش، حسيت روحي وسط أهلي ماشي غريب. أنا جزائري ونفتخر، والمغاربة خاوتي، وربي يدوم المحبة بيناتنا. كاين بزاف حوايج تجمعنا، الدين، اللغة، الضحكة، وحتى تقاليد متشابهين. ونقولها من القلب، المغرب زين والمغاربة زينين، والمغرب العربي كامل لازم يفيق ويفتخر بنفسه. إذا عجبك الفيديو خلي لايك واكتب لي في التعليقات واش كي تهدر على المغرب، واش تحب فيه أكثر. وما تنساش تبارتاجيه مع أصحابك باش نكبروا المحبة ونصنعوا محتوى يلمنا ما يفرقناش. دزاير، المغرب.